الله تعالى وبركاته. دائما مع مطبخ هدى آية. اليوم ان شاء الله اول ظهور ليا في القناه، غادي نحضر معكم سلو. نتمنى الظهور ديالي ينال الاستحسان ديالكم، وان شاء الله من القدام تبقاو تشوفوني صوت وصوره ان شاء الله باش تكمل الصوره وتكون واضحه. اليوم ان شاء الله بمناسبه شهر رمضان الفضيل كنقول لكم واشر مبروكه ورمضان كريم ان شاء الله، اللهم بلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. في اطار تحضيرات ديال الشهر الفضيل ان شاء الله غادي نقدم معكم سلو او صفوف، كل منطقه وكيفاش كتسميها بطريقتي انا الشخصيه. نتمنى ان اعجابكم هاد الصفوف اللي سلو اقتصادي ومعلك وناجح 100% ان شاء الله، ما غاديش ندموا عليه فاش غادي نتجربوه. فاش حضرته كانت هذا هو الشكل النهائي اللي حضرته به. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. نمروا لطريقه التحضير ديالو والمقادير اللي كنحضروه بها ان شاء الله، ها نتوما معايا. والان ان شاء الله غادي ندوزوا المقادير وطريقه التحضير ديال السلو ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للكيلو ديال الدقيق كانوا البنات طلبوا مني مقادير قليله، بالنسبه لي انا دايره مقادير كثيره. بالنسبه للكيلو ديال الدقيق محمر على هذا الشكل، ما يكونش محروق مزيان، يكون مذهب. الا عطيتوه من الفران قولوا له يديروه لنا ذهبي، كيف ما انا كنطلب منه دائما يكون لون ذهبي، ما يكونش محروق باش ما تجيناش السلو ديالنا او الصفوف محروقه. بالنسبه للكيلو ديال الدقيق درت نصف كيلو ديال اللوز اللي فسختو، كبيت عليه الماء طايب غليان وفسختو، خليته حتى نشف ودرتو في الزيت وقليته. بالنسبه كذلك عندي نصف كيلو ديال السمسم او الزنجلان اللي على 3 المراحل قسمته. الثلث دقوق مزيان كيف ما كتشوفوا مطحون مزيان، والثلث غير هرشلته على هذا الشكل، والثلث خليته صاين. هاد الطريقه كنديرها بالنسبه للجنجلان والكاوكاو. كذلك هنا الكاوكاو البلدي نصف كيلو، نفس الطريقه درت له ثلث طحنته مزيان، ثلث مهرشل والثلث خليته صاين. هنا عندي القرفه ندير منها 2 معالق كبار. عندي هنا كوزه اللي غندير غير النصف ديالها غنحكها. عندي هنا النافع البلدي كيف ما كتعرفوا، السمسم حتى هو راه بنفس الطريقه. غسلته مزيان، غسلته ونشفته ونقيته عاد حمصته في واحد القطعه الزيت في المقله. الكاوكاو نفس الطريقه ديال اللوز، كبيت عليه الماء غليان وفسخته وقليته في الزيت عاد طحنته. هذا النافع البلدي حتى هو غسلته وشمشته ونقيته من داك الحجر والوسخ اللي كيكون فيه وحمصته في المقله وطحنته مزيان. هذه حبه حلاوه حتى هي نفس الطريقه، تتغسل كتنقى وكتحمص في المقلات وكتطحن مزيان. بالنسبه لي انا غندير غير السكر كلاصي، اللي عنده العسل ممكن يجمعها بالعسل، واللي بغى يكتفي بالسكر كلاصي يكتفي بالسكر كلاصي. هنا عندي واحد القبيصه ديال الملح ضروريه نديرو فيها هنا باش غنحك هاد الكوزه. وهنا خديت واحد لتر ديال الزيت اللي غليته، درتو في واحد الطنجره او في واحد الكاسرول، خليوه حتى يغلى مزيان وخليوه يبرد. بالنسبه للزيت الا كنتو غتخلطوها في المساء، في الصباح ديروا هاد المرحله ديال الزيت باش تيكون برد لينا، برد تماما باش ما يحرقش لينا المقادير. الا كنتو غتخلطوها في الصباح ما حبذا لو ديروا في الليل تغليوه، والصباح ان شاء الله وفي الصباح تلقاوه بارد. على بركه الله غنشوفوا الطريقه كيف اللي غنحضروا بها ان شاء الله ونمزجوا بها هاد العناصر ديال السلو. هاد الدقيق رانا من بعد ما جبتو من الفران غربلته او نخلته مزيان، غربلته غنضيف عليه هاد العناصر كامله اللي عندي باش غنمزجهم. غير الطريقه كل واحد تختلف على المناطق. بالنسبه لي انا هذه هي السلو اللي الطريقه اللي كنديروها بها. بالنسبه للسكر كلاصي اختاريت انا، درت انا واحد الرابعه تقريبا او اكثر، ولكن ما غاديش نعرف حتى نشوف نذوق، ندير القياس ونذوق ومن بعد نديروا الملح. الكوزه غادي نحك غير النصف ديالها كيف ما كتعرفوا، لحقاش انا ديجا عندي 3 كيلو من القوام. باش بغيتو تعرفوا، كاين الاخوات اللي دخلوا عندي الخاص وسولوني على الدقيق كنديروا المجموع ديال الزنجلان، وبالنسبه لي انا كندير المجموع ديال الزنجلان والكاوكاو.
مثلا كيلو غندير فيه نصف نصف. بالنسبه لي انا داير 3 كيلو 3 كيلو، حمصت 6 كيلو ديال الدقيق، هي اللي غادا نجمعها من بعد. بغيت ندير لكم مقادير قليله باش يستافد منها الجميع. انا درت نصف كوزه، وهذا النصف نحتفظ به نديرو في المقادير الاخرى. هنا غنديرو 2 معلقات كبار ديال القرفه، و2 معلقات كبار ديال النافع البلدي، وهذه حبه حلاوه حتى هي 2 معلقات كبار. بسم الله. غنخدم هنا باليدين ديالي، غنمزج هاد العناصر مزيان باش يتمزجوا لي. غنضيف السكر كلاص اللي حتى هو نخلطو قبل ما نديرو في هاد السلافه، انا نخلطو، ومن بعد فاش غادي نذوق عاد غادي نتحكم في الحلاوه ديالها. بالنسبه للوز غنخليه اخر مرحله باش ما يضرنيش في يديا، حيت بسم الله. نتمنى تكون الطريقه واضحه لكم. ونكون قدرت نوصل لكم الفكره. مازال ان شاء الله غادي نديرو ان شاء الله الى كتاب تحضيرات رمضان كامله ديال الشباكيه والمعسلات اللي سيرافقوها ان شاء الله. هنا فاش كنوصلوا لهاد المرحله كنعجنوها بحال اللي كنعجنوا الدقيق بعد ما كنمزجوه مزيان باش كتمزج لينا جميع العناصر. كنجمعها بحال اللي كنجمع العجين باش كتمزج مزيان، وحتى دوك المقادير يخرجوا الزيت ديالهم. هادشي علاش ما درتش اللوز باش ما يضرنيش صباعي. حتى نسالي عاد نضيفو. ونستمروا على هاد الطريقه، استمر باش ما يجيكمش لا فيديو طويل، وعاد نشارك معكم في الشكل النهائي ان شاء الله. والان بعد ما علقته مزيان وخليته ارتاح شويه، كان هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى يعجبكم، وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، وان شاء الله اللي ما مشتركش معايا اول مره كيزور القناه نتمنى يفعل الجرس ويضغط على الزر ديال الاشتراك. والى فيديو قادم ان شاء الله ومع تحضيرات رمضان ان شاء الله.